الحمد لله العظيم التواب السميع البصير الوهاب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من صدق وآمن به ورسله والكتاب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي استنقذ الفتنة بعد الذهاب. إخواني بادروا بالتوبة قبل أن يغلق الباب واعذروا دعوة المظلوم فليس بينها وبين الله حجاب. خفاة عراة قد علق في أعناق كل منهم كتاب يوم يسأل كل عالم عن علمه وكل عامل عن عمله وكل حاكم عن حكمه. هناك توضع الأولاد بالرقاب وتقام المجرمون إلى النار والعذاب. فالله عباد الله توبوا إلى الله فإنه كريم تواب. وقولوا بأجمعين اللهم اجعلنا ممن تاب وأناب وعمل عملا ينجيه يوم الحساب. واغفر لنا أجمعين برحمته وهو أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح نور. عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللهو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وسلف بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. خصوصا من أنزل العليق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان. وعلى أسد الله الغالب
النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. هذا الذي في سبيل الرسول.